اليوم قصتنا عن عائلة بافاريا والجريمة اللي صارت لهم والتحقيق المستمر لاكتشاف المجرم من سنة 1922 إلى 2007. اوكي يا جماعة الخير، مثل ما شفت المقدمة، اول شيء ماكو في اسكام، اسف على الموضوع، صراحة ما له خلق. المهم اليوم يا جماعة الخير قصتنا والله شوية بيها غرابة وماخذة مسارين، فنحكي القصة بالبداية واخير اعطيكم الرأي على هذا الموضوع. كل شيء بدأ يا جماعة الخير ويا عائلة بافاريا والجريمة الغريبة صارت لهم لمدة 85 سنة يتم التحقيق بهاي الامر، من 1922 الى 2007. بدأ كل شيء حيث كانت هناك خدامة تشتغل بالبيت مال العائلة. كان دائما هاي الخدامة تسمع اصوات غريبة بالبيت، مثل صوت طق على الجام، صوت همس بالممر، فكانت هاي الامور مرعبه الى حد كبير، خلاها ما تحس بالراحه بالبيت نهائيا. الخدامه ما ترددت وتخفي هذا الامر وتغلس علي، فراحت لاهل البيت قالت بالموضوع، واهل البيت ضحكوا عليه، قال هاي تهيؤات وجا واحد جاي تشتغلين فماكو شيء وهالامور كل شيء طبيعي. الخدامه ما تحملت الموضوع، استمرت هذا الامر وصار الى تركت الشغل وعافت وراحت. ورا عده ايام العائله دزت على خدامه جديده تجي تشتغل ببداله. يا جماعه الخير العائله حست بشيء قالت عليه الخدامه، بحيث قاموا يسمعون الاصوات الغريبه ويشوفون شغلات، والحاله النفسيه بالبيت تغيرت، مثل الاجواء صارت مشحونه وهاي الامور. واحده من هاي الامور الغريبه يا جماعه الخير، ابي العائله لقى جريده على القاع وهو ما مشتريها، وسال باقي الافراد قال لهم لا، ما حد جايبها وما حد يعرف شيء عليها اصلا. غير امور اختفاء اللي صارت مثل مفاتيح البيت وشغلات صغار جاي تختفي بدون ما يلاحظون. الى يوم من الايام يا جماعه الخير صار شيء كلش غريب، كان الجو بارد كلش والدنيا تمطر ثلج بغزاره. يا جماعه الخير لاحظ افراد العائله اثار غريبه على الثلج. هاي الاثار مال اقدام كانت موجوده توصل الى باب بيتهم، مو بس الباب بيتهم بل داخل البيت ايضا يا جماعه الخير بالمار. والمشكله الثانيه اثار الاقدام موجوده خط واحد، اثر خلاه بقى داخل البيت ما طلع. وبدت العائله تحس بالخوف بالشيء اللي شافوه، وتذكروا كلام الخدام اللي قالته مره ثانيه على امور غريبه جاي يصير لهم. فراح الاب الجار على مود يقول له بالشغلات اللي صارت وياه، وعلى مود يشوف جاره يقدم يشرح له الامور اللي وياه، هل عنده علم بالامور صارت او لا. فجاره جاوبه وقال له ما ادري هالشغلات، وقال له تحسب وناخذ سلاح وياه على مود تحمي نفسك. بس يا جماعه الخير رب العائله رفض الامر وما حمى روحه وما اخذ سلاح. لا يا جماعه الخير جت فتره بعد هاي الاحداث العائله قتلت كلها، بحيث العائله كانت مكونه من 5 افراد والخدامه وياهم يعتبرون 6، 4 منهم القتلوا وانضموا بالحظيره، بقت الخدامه وطفله صغير. القاتل يا جماعه الخير قتلهم بوسط البيت. والشغله الغريبه يا جماعه الخير ان القاتل ما راح في البيت وشرد، لا بقى بالبيت ايام ويدار البيت، مثل خل المدخنه تشتغل ياكل الحيوانات، فحس خلى الشغله طبيعيه بالبيت، يعني ماكو شيء غريب، حيث الجيران يشوفون الامور كل شيء طبيعي، لدرجه ان الجيران وهاي الامور ما لاحظوا الامر الا ورا 5 ايام. يوم الخامس لارتكاب الجريمه يا جماعه الخير كان اكو عامل اتفق ويا افراد العائله يجي يصلح لهم احد آلات الزراعه، وبالفعل اجى العامل على مود يشوف الاله، بدق الباب ما حد جاوبه، بقى يدق ما حد جاوبه، فقال خلنا اروح اصلحها اني ومتى تجي العائله اخذ حسابي. ورا ما خلص صلاح الاله يا جماعه الخير راح الجار العائله اللي راح لاول شيء رب الازرق على مود يشوف وين هم موجودين. العامل قلب الشغله اللي شافه وقال ليش دق الباب ما حد طلع له، فقرر جار العائله يروح يشوف شنو الموضوع. هو اصلا كان شاك 5 ايام ما شاف اي واحد منهم. وصل الجار للبيت ودخل جو بس ما لقى اي واحد بالبيت، فراح الحظيره يا جماعه الخير ولقى الصدمه هنا، لقى افراد العائله كلها مقتوله يا جماعه الخير ودافنهم جوا القش، يعني حتى ما دافنهم بالارض، لا بخلي فوقهم بس القش. فاتصل بالشرطه يا جماعه الخير، جت الشرطه تحقق الموضوع. كان اول مشتبه بهم هو يا جماعه الخير جار العائله، والسبب اللي خلاهم يشتبهون به هو يا جماعه الخير جار العائله راد يتزوج بنت العائله المقتوله، بس الاب رفض يعطيها له. انا خلوا الامر للشرطه انه هو عنده دافع يخليه يسوي هذا الامر. بس يا جماعه الخير التحقيقات ما لقوا اي دليل عليه، ذلك تركوه. واستمرت الجريمه يا جماعه الخير والتحقيقات وهاي الامور، بس ما لقوا اي اثر لهم من سنه 1922 الى 2007. اوكي يا جماعه الخير خلونا هسه نسولف الموضوع. انا اول شيء سويت بحث على الموضوع. يا جماعه الخير القصه اخذت مسارين بالبدايه حسب ما حكيت لكم بيها. الموضوع كانت امور غريبه مثل اشباح وهاي اصوات غريبه وطق بالجام، فكانت ماخذه قصه اجواء مرعبه، نبى اخذت اجواء عاديه او واقعيه القاتل يتسلل ويقتلهم. هنا خلتنا نشك الامر هي قصه كذبيه ومو حقيقيه. ورا ما بحثت لقيت لا والله المعلومات المذكوره كلها صحيحه والامور الغريبه. بس يا جماعه الخير هنا مشكله، شو الاحداث اللي صارت هاي الغريبه، الاصوات وهاي والقاتل اللي جه قتلهم ما لقوا اي دليل عليه نهائيا، لا لقوا اثار لا شيء. القضيه تقريبا استمر التحقيق بها كل فتره وفتره من 22 واستمر سنوات. وراها اجت اداره جديده بالشرطه استمرت بها الى يا جماعه الخير 2007 ايضا تم تحقيق الموضوع وما لقوا اي شيء. والله يا جماعه الخير القصه شويه بها امور غريبه عجيبه، بالاخص من بعد الموضوع العائله كانت ميسوره الحال بس مو غنيه، يعني ماكو سبب يخلي واحد يقتلون عم ياخذون ممتلكاتهم. وايضا من صارت الامر ما لقوا اي شيء مسروق. فيا جماعه الخير هاي قصتنا اليوم، اتمنى تعجبكم. وتقريبا استمر على الوضع تقريبا هاي الاحداث صار لها 100 سنه ولحد الان ماكو اي دليل عليها، وباقي القصه لحد الان غامضه. كان وياكم ماسكه وقناع، دمتم سالمين، جود باي.